بني آدم وحملناه في البر والبحر ورزقنا من الطيبات وفضلناهم على كثير ما خلقنا تفضيلا يوم ندعو كل أناس بإمام فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا وإن كانوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك ثم لا تجد